Chapitre 4. L'impôt sur les revenus. نشوفوا البلان اللي ندبر. أول حاجة نشوفوها définition ديال ليا. ثاني حاجة نشوفوها champ d'application. ثالث حاجة نشوفوها la base imposable et calcul de l'impôt. Quatrièmement نشوفوا les revenus imposables اللي هما 5 revenus. Cinquièmement نشوفوا cas de synthèse اللي كيتعلق ب troisième partie. نشوفوا définition de l'IR. L'impôt sur les revenus ظهر في 1990 frappe l'ensemble des revenus acquis par les personnes physiques pendant une année civile. كما شفنا في الياس بلي l'IR جا باش يطبق على les revenus ديال les personnes physiques. Les revenus imposables اللي هما 5 revenus sont réalisés par des personnes résidentes ou non résidentes. نشوفو واش نخرجو بلي personnes résidentes من بعد. نشوفو les caractéristiques de l'IR. L'IR est un impôt direct بحال الياس، يعني le redevable كيمشي كيخلص un impôt direct l'administration fiscale، ما كاينش l'intermédiaire. L'IR est un impôt progressif. على حساب لا باز ديال لامبو كتخلص، كل ما كانت لا باز كبيرة كتخلص امبو كبير وهي غادية. Le taux de l'IR dépend de l'importance de la base imposable. L'IR est un impôt personnalisé. عندنا le redevable 1 وعندنا le redevable 2. عندهم نفس الريفوني مثلا 100,000 درهم. فالو redevable 1 غادي يخلص هاد المقدار ديال لامبو، اما لو redevable 2 غادي يخلص فقط هاد المقدار ديال لامبو. علاش؟ حيت مثلا هذا marié et père de 3 enfants، دونك لا situation familiale ديال هذا ماشي بحال هذا célibataire، دونك لا personnalité ديال لو redevable مهمه. L'impôt sur les revenus est un impôt déclaratif. Donc le redevable خاصو يديكلاري كاع دوك لي revenus اللي عنده l'administration. Donc la détermination de l'impôt est basée sur la déclaration des revenus établie par le contribuable. L'IR est un impôt général، يعني l'IR كيطبق على كاع دوك لي revenus اللي عند le redevable، سواء يكونوا les revenus salariaux، les revenus de location، les revenus اللي كيجيو من les entreprises، les revenus des valeurs mobilières، les revenus agricoles. نشوفوا هادشي من بعد. Champ d'application. اول حاجه نشوفوها في الشون دابليكاسيون هما لي revenus imposables اللي هما 5 تيب تاع لي revenus selon le code général des impôts l'article 22. عندنا 5 تيب تاع لي revenus. لي revenus salariaux بالنسبه للصالير اللي كتعطى مثلا لي جورناليست، بالنسبه لي سالاري، بالنسبه لي فوتوغراف او لي زارتيست او لي بروفيسور وبزاف د الحوايج هادو داخلين في هذا لو تيب هذا
ديال لي غوفوني سواء يكونوا خدامين في ادمنستراسيون بوبليك ولا اونتربريز بريفي. دونك الصالير هو غوفوني سالاريو داخل في الكاتيجوري ديال لي غوفوني سالاريو. بالنسبه لي غوفوني بروفيسيونيل هما لي غوفوني اللي كيجيونا سواء من اونتربريز ولا تنقول سوسيتي باش كنهضروا على البيرسون مورال. دونك اونتربريز سواء تكون بيرسون فيزيك مثلا اونتربريز محمد احمد خالد واحد الشخص كيسير ديك لونتربريز، اولا كنهضروا على سوسيتي دو بيرسون. دونك هنا كنهضروا على بيرسون مورال بحال اس ان سي سوسيتي نون كوليكتيف، هادو تيخلصوا ليغ على لي بينيفيس اللي كيربحوا. كذلك مثلا لوطيل هنا كنهضروا على السيرفيس. بالنسبه للسيرفيس ماشي بالضروري يكون لوطيل، عطا الله لي سيرفيس. دونك سواء تكون بيرسون فيزيك ولا بيرسون مورال تيخلصوا ليغ على لي غوفوني اللي كيجيو من هاد السيرفيس. بالنسبه للكوافور النوتير لافوكا وبزاف تاع لي بروفيسيون ليبرال داخلين في هاد الكاتيجوري ديال لي غوفوني بروفيسيونيل. كذلك بالنسبه للاوتو اونتربرونور حتى هو داخل في لي غوفوني بروفيسيونيل. بالنسبه لهاد لونتربريز ممكن تكون كوميرسيال ولا اندستريال. كذلك لاكتيفيتي ارتيزانال حتى هي داخله في الكاتيجوري ديال لي غوفوني بروفيسيونيل. تروازيام غوفوني هما لي غوفوني اغريكول، فاش كندير اكسبلوطاسيون ديال واحد التيران، يعني كنزرع داك التيران وداكشي اللي زرعت كنبيعو، هادشي داخل في الغوفوني اغريكول. اولا تربيه الماشيه داخل في الغوفوني اغريكول. كاتريام غوفوني لي غوفوني اي لي بروفي فونسي. هنا تزاد واحد المصطلح اخر اللي هو لي بروفي. بالنسبه لي غوفوني فاش كنكلموا مثلا ميزون فيلا لي موبل او تيران، هادو داخلين في الكاتيجوري ديال لي غوفوني فونسي. دونك ديما كنردوا البال ف لي غوفوني كنهضروا عليهم وقت ما عندنا لوكاسيون، يعني فاش كنكري. والغوفوني كيجي نقدروا نقولوا دائم لواحد الفتره، مثلا كيجي كل شهر، كل 15 جور، كل 2 موا، على حساب الكونطرا بينك وبين اللوكاتير. بالنسبه للسيسيون كنهضروا على البروفي. اون فوا كنبيع كنهضروا على البروفي. البروفي هو واحد الربح اللي كنربح منه، هو واحد المصدر الدخل اللي كنربح منه مره واحده. اخر غوفوني لي غوفوني اي بروفي دو كابيتو موبيلي. كذلك هنا تزاد المصطلح تاع لي بروفي. بالنسبه للانتربريز ممكن تمشي لا بنك وتبروكي واحد المونطون مثلا، فلا بنك غتفيرسي ليها لي زانتيغي، وهاد لي زانتيغي هما لي غوفوني دو كابيتو موبيلي. غنشوفو بلي لي غوفوني فيهم لي غوفوني فاريابل و لي غوفوني فيكس. فهاد لوكا تاع لي زانتيغي هما دي غوفوني فيكس. اولا ممكن لونتربريز مثلا واحد تانفيستي في لونتربريز جوج، يعني يمشي يشري لي تيتر دو بارتيسيباسيون. فهاد لوكا لونتربريز 2 بقات فيرسي لي ديفيدون، هادو دي غوفوني دو كابيتو موبيلي مي فاريابل. اولا لونتربريز واحد تمشي تشري لي زوبليغاسيون ديال لونتربريز 2. فهاد لوكا لونتربريز 2 كتفيرسي لها لي زانتيغي، و لي زانتيغي هما دي غوفوني فاريابل او دي غوفوني فيكس عفوا، يعني المونطون تاعو تيكون فيكس على حساب لا دوري ديال الكونطرا بين لونتربريز 1 و 2. بالنسبه للسيسيون فاش كنبيع لي تي بي، مثلا لونتربريز 1 شرات لي تي بي مي من بعد بعتهم لونتربريز مثلا 3 ولا بعتهم لشي بيرسون كيما كان، فهاد لي تي بي هاد السيسيون كتدخل في لي بروفي دو كابيتو موبيلي. كذلك ممكن تبيع لونتربريز 1 لي زوبليغاسيون اللي شرات، لا سيسيون ديال لي زوبليغاسيون داخل في لي بروفي دو كابيتو موبيلي. لي غوفوني هو واحد المصدر ديال الدخل اللي كنربح منه بزاف المرات، اما البروفي هو واحد المصدر ديال الدخل اللي كنربح منه مره واحده. دونك عندنا 5 تيب تاع لي غوفوني: غوفوني سالاريو، بروفيسيونيل، اغريكول، فونسيي، كابيتو موبيلي. كذلك عندنا بروفي فونسيي و بروفي دو كابيتو موبيلي. دوزيامون لي بيرسون امبوزابل. شنو هما لي بيرسون اللي كيخلصوا؟ اللي هي عندنا
لي بيرسون فيزيك، تلقاو اونتربريز محمد احمد خالد بحال هكا، يعني واحد الشخص هو اللي كيسير ديك لونتربريز، فهاد لوكا كيخلص ليير. كذلك ممكن نلقاو لي غروبمون دو بيرسون فيزيك، فاش كيتجمع محمد وخالد واحمد وكيقادو واحد لا سوسيتي parmi les sociétés de personnes. مثلا société commerciale SNC، فهاد لوكا كيخلصو ليير. عندهم الشوا اونتر ليير و ليس نورمالمون، مي الا اختاروا ليير ممكن ليهم يخلصوا. دونك هادو هما لي فورم اللي كاينين في لي سوسيتي دو بيرسون كيما شفنا في ليس: سوسيتي نون كوليكتيف، سوسيتي اون كوميتي سامبل، سوسيتي بارتيسيباسيون. كذلك ليير كيخلصوه لي بروفيسيون ليبرال، مثلا لافوكا، نوتير، دونتيست وزيد وزيد. troisièmement في الدوزيام شابيتر او في لو شون دابليكاسيون هو لا تيريتورياليتي. selon l'article 23 du code général des impôts اش نقصدو بهاد لا تيريتورياليتي؟ ريزيدونس ابيتويل، نذكرو بلي تنقولو بلي بيرسون هو ريزيدون الى فات 183 جور في المغرب، وهاد 183 جور ماشي بالضرورة تكون متابعة، يعني ممكن يدخل المغرب 2 موا ويخرج، ومن بعد يدخل عاوتاني 3 موا ويخرج، وحنا كنجمعو ليه. اون فوا كيفوت النص ديال العام، هذا كتسمى بيرسون ريزيدون. ف الا كانت ريزيدونس ابيتويال او ماروك، يعني السيت كان في المغرب و ريفوني دو سورس ماروكين، و الريفوني كيجي من المغرب، مثلا السيت ساكن في مراكش وعنده شركه في كازا، فالريفوني اللي كيربح راه امبوزو عليا بطبيعه الحال، هذا يخلص عليه ليا. الا كانت ريزيدونس ابيتويال اور ماروك و الريفوني دو سورس ماروكين، مثلا السيد ساكن في فرنسا والشركه تاعو كاينه في المغرب، فالريفوني اللي كيجني من ديك الشركه امبوزابل عليا. résidence habituelle au Maroc mais revenu de source étrangère. سيد ساكن في ورزازات وكيجيوه لي ريفوني من فرنسا ولا من المانيا ولا من ايطاليا، فدوك لي ريفوني اللي كيجيو امبوزابل عليا. résidence habituelle hors Maroc ou revenu de source étrangère، سيد ساكن في فرنسا و الريفوني كيجي من فرنسا نيت، دونك راه هاد الريفوني راه هو نو امبوزابل بطبيعة الحال، ما عنده حتى شي علاقة بينا حنا. ممكن السيد هو فرنسي وجا المغرب و عنده واحد الريفوني دو سورس اترونجير، يعني كيجي واحد الريفوني من فرنسا، مي هو ما فاتش هاد لا دوغي هادي، يعني بحال لا ريزونس ابيتويال بحال الا هو اور ماروك. مي اون فوا تيفوت هاد لا دوغي، ديك الساعه غادي يولي امبوزابل عليا، امبوزابل عليا هنا. لا باز امبوزابل اي كالكول دو لامبو. شفنا بلي parmi les caractéristiques ديال ليير est un impôt général كيطبق على كاع لي ريفوني. كاين واحد لا ديمارش اللي غادي تشوفوها وهي اللي كنطبقو في كاع لي ريفوني اللي شفنا من قبل. La détermination du revenu imposable. La détermination du revenu global imposable passe par les étapes suivantes. نشوفوا les étapes. Première étape, كنحسبوا revenu brut global imposable. Deuxième étape, كنحسبوا revenu net global imposable. Troisième étape, كنحسبوا l'impôt sur revenu brut. Quatrième étape, كنحسبوا l'impôt sur revenu net. Donc هادو هما لي 4 étapes اللي كنستعملو باش نحسبوا l'impôt اللي غادي يفيرسي واحد السيد مثلا اللي عنده بزاف تاع لي ريفوني. اختصار ديال هاد لي زيتاب: ار بي جي اي، ار ان جي اي، ليار بروت او ليار نيت. دونك في لوكا جينيرال اولا في الريفوني جلوبال كنطبقوا هاد لا ديمارش هادي.
ونذكر لو كا جينيرال اولا لو ريفوني جلوبال، يعني واحد الشخص عنده ريفوني سالاريو، عنده ريفوني اغريكول، عنده ريفوني بروفيسيونيل، عنده ريفوني دي كابيتال موبيلي، اولا ممكن يكون عنده فقط دو ريفوني، المهم يكون عنده ان ولا يكون عنده او موان دو، او موان دو. دونك هذه هي لا ديمارش نحطو واحد هنا ونبداو ايطاب باغ ايطاب باش نفهموا هاد لا بروسيدور. بروميير ايطاب ار بي جي، كيفاش كنحسبوها؟ ريفوني بروت جلوبال امبوزابل كتساوي السوم دي ريفوني نيت كاتيغوريال، يعني les revenus sont classés en catégories. شفنا les catégories اللي عندنا salariaux, professionnels, agricoles, fonciers, capitaux mobiliers. Dans chaque catégorie, on détermine le revenu net imposable. كل catégorie خاصنا نحسبوا واحد المونطون اللي كتسمى revenu net imposable. كل revenu راه كاينه ليطاب ديالو. نبداو revenu salariaux كنحسبوا une fois كنوصلوا السالاري نيت امبوزابل، هذا هو الريفوني نيت امبوزابل. كناخدو اس ان اي وكنحطوه هنا. ريفوني بروفيسيونيل كنحسبو ريزولطا فيسكال، نفس هادي مارش تاع لياس تقريبا، كاين واحد الفرق بسيط، وكنحطو ريزولطا فيسكال هنا. ريفوني اغريكول كنحطو كذلك ريزولطا فيسكال هنا. بالنسبه لي ريفوني بروفيسيونيل واغريكول غادي نشوفو بلي عندنا لي ريجيم، مثلا هنا عندنا ار ان ار و ار ان اس، كنهضروا على ريزولطا فيسكال. هادشي غيبان لكم من بعد في الفيديو ديال الريفوني بروفيسيونيل. وكاين بينيفيس فورفيتير، هنا عندنا ريفوني، عندنا ريجيم ار ان ار و بينيفيس فورفيتير. ريفوني اي بروفي فونسي، حنا كنهضروا على لي ريفوني. دونك بالنسبه لي ريفوني فونسي المونطو اللي غادي نحطو هنا هو والو، ما نحطو والو، غنشوفو علاش. ريفوني اي بروفي دو كابيتال موبيلي، حنا كيهمنا لي ريفوني دو كابيتال موبيلي. كنجيو كنحطو لي زانتيري بروت هنا، لي زانتيري بروت مي اللي كتبقى لهم طو تاع 20% طو نون ليبيراتوار. غنشوفو شنو هو طو نون ليبيراتوار. دونك هادو هما لي 5 تيب تاع لي ريفوني. كما كنشوفو واحد لي ريفوني، واحد تيب تاع لي ريفوني ما داخلش، هو هذا ريفوني فونسي. داكشي علاش غتجي واحد الملاحظه الثانيه اللي هي بالنسبه لي ريفوني اللي كيطبق عليهم واحد لو طو ليبيراتوار. غنشوف واش كنقصدو بلا روتوني على السورس ليبيراتوار، يعني المهم كيطبق عليه واحد لو طو ليبيراتوار. ne sont pas prises en considération dans le calcul du revenu global imposable. ما كندخلوهمش في هاد ليطاب هادي كاع بتاتا. نشوفوا هاد لي ريفوني هما لي ريفوني فونسي. علاش ريفوني فونسي؟ حيت الريفوني فونسي كتبقى عليه دوطو ليبيراتوار هو 10% و 20%، يعني ميمكنش ندخلو هاد الريفوني هنا. كما كتشوفوا حيت هاد الريفوني كتبقى عليه دوطو ليبيراتوار. ليبيراتوار يعني حر، يعني كديكلارا مره واحده. غنشوفوا هادشي من بعد. ريفوني دو كابيتال موبيلي ما كيتذكرش، ما كناخدوش داك الريفوني كنحطوه هنا. بالنسبه لجوج، بالنسبه للريفوني اللي كتبقى عليه 15% طو ليبيراتوار، الريفوني كتبقى عليه 30% طو ليبيراتوار. هاد لي ريفوني اللي كتبقى عليهم 15 و 30 ما كندخلوهمش هنا. اما الريفوني اللي كتبقى عليه 20% طو نون ليبيراتوار راه قلنا كناخدو لانتيري بغيت وكنحطوه هنا. دونك هادشي اللي كاين في هاد ليطاب الاولانيه. مي كاين واحد نوطا بيني بالنسبه لي ريفوني سالاريو. pour les pensions de retraite. les pensions de retraite تا هما كيدخلوا باش يتحسب عليهم لامبو، يعني كندخلوهم في هاد ليطاب هادي. فاش هاد السيد هذا كتجي واحد لا روتريت مي ما كنحطوش ديك البونسيون بالمونطون بروت، لا كنحطو بونسيون امبوزابل. كيفاش كنحسبوها؟ لو ريفوني نيت كاتيغوريال اولا تنقولوا بونسيون امبوزابل كتساوي ريفوني كاتيغوريال اللي هي بونسيون بروت ناقص لاباتمون. داكشي اللي عطانا كنحطو هنا. سولون لو كود جينيرال لي زامبو. نشوفو لاباتمون اللي عندنا دوطو
كنطبقو 60% على المونطون بروت اللي ما فايتش 168,000 درهم. مثلا بونسيون هي 120,000 درهم، غناخدو 120,000 درهم هنا ناقص ونحلو القوس نديرو 120,000 درهم فوا 60%. داكشي اللي عطانا غنحطوه في ريفوني بروت غلوبال امبوزابل. 40% pour le surplus، يعني إلا المونطون فايت 168,000 درهم، هنا كيبانو جوج تاع لي طو 60% و 40%. 60% بالنسبة لهاد المونطون و 40% بالنسبة لي سوربلوس. نفهمو أكتر بالإكزومبل. Une pension annuelle brute de 300,000 dirhams. كما كنشوفو 300,000 درهم راه فايتة 168,000 درهم، دونك غادي يبان هاد لو طو تاع 40%. إين فوا كتفوت هاد المونطون كيبان البورسونتاج تاع 40%. يعني غناخدو في اول ايطاب غنديروها، غنحسبو لاباطمون ديال 60% اللي هو غناخدو 168,000 درهم فوا 60%، هو لاباطمون 10,800 درهم. غادي نقصوها، مي غادي نقصو مازال واحد 40% ديالاش ديال لو سوربلوس. كناخدو 300,000 درهم وكنقصو منها 168,000 درهم، هذا هو لو سوربلوس. يعني داك المونطون اللي فوق من 168,000 درهم كتبقى ليه 40%، عطاتنا 52,800. دونك لاباطمون هما هاد لي دو، يعني بونسيون امبوزابل كتساوي 300,000 درهم ناقص 100,800 زائد 52,800، هادو بين قوسين. اولا كنقولو 300,000 درهم ناقص 100,800 ناقص 52,800، هذا داكشي اللي عطاك كتحطوه هنا. بالنسبه لي بونسيون دو روتريت قريب فاش كتعطى في لي زيكزيرسيس، مي مزيان نشرحوها باش الا تحطات عندكم في لوكا تعرفوا كيفاش تخدموها. دوزيام ايطاب ريفوني نيت غلوبال امبوزابل اللي كيساوي بروميير ايطاب اللي حسبنا ناقص ديدكسيون سور ريفوني سولون لو كود جينيرال دي زامبو l'article 28. عندنا 3 ديدكسيون سور ريفوني. دون فيرسي ولا الهبات سواء النقديه او العينيه الممنوحه، كما شفنا في الياس كنقصو هاد لي دون sous limitation pour les établissements reconnus d'utilité publique. وكنقصو هاد لي دون مي بالبلافون بالنسبه لي زوفر سوسيال لا ليميت هي 2 مقسمه على 1000 فوا شي دافير اور تاكس. لي زانتيغي سور لو كريدي دو لوجمون، يعني مبلغ فوائد القروض. فلوكا فاش كنمشي كنشد مونطون في لابونك باش نشري دار كنقص دوك لي زانتيغي في هاد ليطاب هادي، مي ا كونديسيون تكون لابيتاسيون برينسيبال، يعني اول ابيتاسيون عندي. و البلافون ديال لي زانتيغي اللي كنفيرسي ما خاصهمش يكونوا فايتين 10% تاع ار بي جي. عندنا 1000 هنا، عندنا هنا 2000، كنجيو كنقصو 1000 مزيان. عندنا هنا 3000 في لي زانتيغي وعندنا هنا 2000 في ار بي جي اي، 10% تاع ار بي جي اي، يعني ليطاب الاولانيه فيها 10%، كنقصو فقط 2000. لاسيغونس روتريت تأمين التقاعد، فالشخص ممكن يدير كونطرا مع هاد التيب تاع لاسيغونس مثلا، و من بعد كيفيرسي لي كوتيزاسيون باش في لافان ديال الكونطرا يجيو عليه روتريت. كونديسيون خاص لو كونطرا تكون conclu pour une durée minimale de 8 ans، يعني خاصها تكون au moins 8 سنين للفوق. البلافون دونك لي كوتيزاسيون اللي كنعطي ما خاصهمش يفوتوا 10% تاع ار بي جي. الا فاتوا 10% كناخذوا فقط 10% تاع ار بي جي كنحطوها، اولا 5% تاع اس ان اي. امتى كيكون عندنا هاد لو شوا هذا؟ في لوكا ديال ان كونتريبيابل سالاري، بالنسبه للغوفوني سالاري غنشوفو من بعد بلي لاسيغونس دو روتريت البلافون هو 5% تاع اس ان اي، يعني كنشوفو شحال كنكوتيزيو وكنشوفو 5% تاع اس ان اي. الصغير فيهم اللي كنحطو هنا. في لوكا
ديال واحد السالاري او واحد الشخص عفوا عنده غوفوني سالاريو وعنده لي زوتر تيب تاع لي غوفوني. في هاد لوكا عنده لو شوا اونطر هاد لي دو بلافون اللي بغا. مثلا هو كيكوتيزي 5000 درهم، البلافون الاول فيه 4000 والبلافون الثاني فيه 6000. في هاد لوكا غادي يجي يحط 5000 هنا كامله. علاش؟ حيت عنده واحد البلافون ديال 6000 درهم. الاول قلنا 10% يغبي جي مثلا عطاه 4000 وهو كيكوتيزي 5000. فهاد لوكا ميمكنش ينقص 5000 هنا، مي فاش جينا شفنا البلافون الثاني لقينا راه ممكن ليه مازال ينقص 6000 درهم. فهاد لوكا ديك 5000 كنجيو كنقصوا عليه هنا. غنشوفو هادشي بالديتاي في ليزيكزيرسيس وغنفهمو اكثر. اتونسيون، كاين واحد نوطا بيني، هاد لي ديدكسيون سيغ غوفوني كنقصوهم مره واحده. هاد لي كيسيون كتعطى بزاف من لي ستاجير. الا نقصنا لي دون في لوكا جينيرال ميمكنناش نقصو مثلا في الغوفوني سالاريو ولا في غوفوني بروفيسيونيل. حيت في التمرين اول حاجه كنديروها كنحسبوا الغوفوني سالاريو، كنحسبوا الغوفوني بروفيسيونيل وهي غاديه، عاد من بعد كندوزو لا ديمارش ديال لوكا جينيرال. الا نقصتي لي دون لي زانتيغي لاسيغونس رونتريت مثلا في غوفوني سالاريو ما غاش نقصوهم مازال في لوكا جينيرال، يعني كتنقصو مره واحده. troisième étape l'impôt sur revenu brut اللي هي فقط deuxième étape اللي حسبنا فولوطو ناقص مع الدوير. selon le code général des impôts بالضبط l'article 73 عندنا البريم d'imposition normale اللي هو هذا. فقط كنشوفو فين داخل داك المونطون فولوطو ناقص مع الدوير. نفس l'article تيقول بلي عندنا لي طو سبيسيفيك اللي هما 10%، 15%، 17%، 20% و 30%. وهاد لي طو ردوا البال سبيسيفيك كيتقسموا على دو: طو ليبيراتوار، طو نون ليبيراتوار. ندوزو نشوفو الفرق بين هاد لي دو طو. نشوفو لي طو ليبيراتوار من بعد نشوفو لو طو نون ليبيراتوار. نشوفو لي غوفوني اللي كتطبق عليهم هاد لو طو ليبيراتوار ونشوفو شنو هما لي طو. بالنسبه لي غوفوني فونسي مثلا فاش كنكري دار فيلا تيران كنطبقو جوج تاع لي طو ليبيراتوار: 10% الا كان الغوفوني قل من 120000 درهم، هادشي انويال. 15% بالنسبه لهاد الغوفوني اللي فايت 120000 درهم، كناخد 120000 درهم او المونطون اللي قل من 120000 درهم فوا 10% كيعطينا لامبو لا ديفيسيون ليطا. المونطون الا فايت 120000 درهم كناخد داك المونطون مثلا 320000 درهم فوا 15% داكشي اللي عطانا كنفيرسيو ليطا هو امبو. هادو هما لي طو اللي كنطبقو على لي غوفوني فونسي. بالنسبه لي بروفي كنطبقو 20%، يعني كناخدو البروفي فوا 20% كيعطينا لامبو. غنشوفو هادشي بالديتاي مزيان في الفيديو ديال غوفوني فونسي اي بروفي فونسي. بالنسبه لي غوفوني دو كابيتو موبيلي عندنا جوج تاع لي طو ليبيراتوار وعندنا واحد لو طو نون ليبيراتوار. نشوفو حنا لي طو ليبيراتوار عندنا 15% كنطبقو على لي غوفوني فاريابل لي ديفيدون. مثلا كناخدو لي ديفيدون بروت فوا 15% كيعطينا لامبو اللي غادي نفيرسيو ليطا. كنطبقو 30% بالنسبه لي غوفوني فيكس، مثلا لي زانتيغي بروت فوا 30% كيعطينا لامبو وكنفيرسيو ليطا. البروفي دو كابيتال موبيلي عندنا طو ديال 15% فاش كنبيعو لي زاكسيون كوتي اون بورس، يعني اكسيون كتداولو في البورصه. كنطبقو في لا سيسيون 20% بالنسبه لي تيتر ديال لو بي سي في ام اكسيون. غنشوفو واش قصدو لو بي سي في ام في الفيديو اللي خاص لو ريفوني دي كابيتال موبيلي. كنطبقو كذلك 20% ليبيراتوار بالنسبه لي زاكسيون نون كوتي فاش كنبيعو لي زاكسيون نون كوتي اون بورس.
كنطبقو 20% كذلك بالنسبه لي تيتر ديال لو بي سي في ام اوبليغاسيون، وكنطبقو كذلك 20% بالنسبه لا سيسيون ديال لي زوبليغاسيون. دابا هادو هما لي طو ليبيراتوار، غنفهمو مزيان في الفيديو ديال غوفوني دي كابيتو موبيلي اش غنقصدو لو بي سي في ام، اش غنقصدو بلا سيسيون ديال لي زاكسيون و لا سيسيون ديال لي زوبليغاسيون. فقط حنا بغينا نشوفو لا ديفيرونس اونطخ هاد لي دو طو. بالنسبه للغوفوني سالاريو كاين واحد لوطو ديال 17% ليبيراتوار كنطبقو على بالنسبه لي غوفوني اللي كياخدوهم لي فاكاتير. داك الغوفوني اللي كنعطيو فوا 17% كيعطينا لامبو، داك لامبو هو اللي كتفيرسا ليطا. ردوا البال بالنسبه لي طو ليبيراتوار و طو نو ليبيراتوار كنهضروا على لا روتوني على السورس، يعني داك لامبو كيتسمى لا روتوني على السورس. يعني شكون اللي كيفيرسي داك لامبو؟ ديك المؤسسه منين جا داك الغوفوني. مثلا لا بنك هي اللي كتفيرسي لي زانتيغي لونتربريز، فلا بنك هي اللي كتكلف وكتفيرسي داك لامبو على داك الغوفوني ليطا كما شفنا في الياس. ندوزو لي طو نو ليبيراتوار. اون فوا كنهضروا على طو نو ليبيراتوار كنحطو قدامنا لا ديمارش ديال الغوفوني جلوبال اللي كتكون من 4 خطاب. اي بي جي اي، اي ان جي اي، ليار بريت او ليار نت. نشوفوا علاش هنا ما كتبانش هاد لا ديمارش هادي. هذا هو لا ديفيرونس، هنا ما كتبانش. هاد الغوفوني هو ليبيراتوار، هو حر، يعني كنحسبوا عليه لامبو مره واحده وكيمشي في حاله. هاد الغوفوني هو نو ليبيراتوار، هو ماشي حر، كيتحسب عليه الغوفوني او كيتحسب عليه لامبو في المره الاولى وكيديكلارا عاوتاني في الغوفوني جلوبال وكيتحسب عليه لامبو المره الثانيه. نشوفوا بالنسبه لي غوفوني دو كابيتو موبيلي عندنا واحد لوطو ديال 20%. هاد لوطو كيطبق على لي غوفوني فيكس، كيطبق على الغوفوني ديال واحد البينيفيسيي الى ديكلارا سون ايدونتيتي فيسكال، يعني عرف براسو عطى لي ماتريكولاسيون ديالو، كنطبقوا عليه 20%. ناخذ اكزومبل، عندنا لانتيغي بريت هو 10000 درهم، كيجي واحد لانتيغي بريت ديال 10000 درهم. كما شفنا لونتربريز ولا الشخص ما كيشدش لانتيغي بريت، لا كيشد لانتيغي نيت، يعني لانتيغي بريت كنقصوا منه واحد لا بارتي اللي هي لامبو، وداكشي اللي بقى كيتسمى لانتيغي نيت هو اللي كيشد داك الشخص اولا ديك لونتربريز. هادشي غادي نربطوه بهاد لا ديمارش هادي. بالنسبه للانتيغي بروت كنديكلاريوه في البروميير ايطاب او كنزيدوه مع لي مونطون في البروميير ايطاب. وبالنسبه لهاد لامبو اللي خلصنا على هاد لانتيغي بروت، يعني هو 10000 فوا 20%، 2000 درهم، غادي نقصوه في ديغني ايطاب. علاش؟ حيت اصلا ديجا خلصت عليه لامبو، وفاش زدتو هنا غيتحسب لي لامبو دو فوا، دونك داكشي علاش كنقصوه في ديغني ايطاب. ففي البروميير ايطاب غنحطو الريزولطا مثلا فيسكال اللي عنده لي غوفوني بروفيسيونيل، نحطو السير نيت امبوزابل الى عنده غوفوني سالاريو، وغادي نحطو 10000 درهم ديال غوفوني دي كابيتال. في اخر ايطاب غادي نقصو ليه هاد لامبو اللي خلص ديجا على دوك لي زانتيغي اللي ديكلارا باش ما يضيعش. هذا هو الفرق بين طو ليبيراتوار او طو نو ليبيراتوار و طو ليبيراتوار. طو نو ليبيراتوار داك الغوفوني كيتخلص عليه لامبو في المره الاولى وكيديكلارا بالمونطون بروت في ليطاب الاولانيه، مي غادي نقصو داك لامبو اللي خلص النهار الاول في اخر ايطاب. يعني هو ماشي حر في الاول حيت مازال خاصو يديكلارا، مي باش ما يضيعش غنقصو ليه داك لامبو اللي خلص. اما هنا لا، هنا فقط كنحسبو مره واحده صافي. يعني اكزرسيس الا فيه واحد الغوفوني كيطبق عليه طو ليبيراتوار غادي نحسبوه في باج وحده. اما بالنسبه للغوفوني اللي كتطبق عليه طو نو ليبيراتوار، اتونسيون راه داك الغوفوني غادي نخلصوا عليه لامبو في المره الاولى وغيديكلارا مع لي زوطخ غوفوني في بروميير ايطاب، مي داك لامبو اللي خلص على داك الغوفوني غادي نقصو في ديغني ايطاب. هادشي اللي كاين بالنسبه للطو ليبيراتوار و الطو نو ليبيراتوار.
Quatrième étape, l'IR net. اللي كيساوي l'IR brut ناقص déduction sur impôt. نفرقو بين déduction sur impôt و déduction sur revenu اللي شفنا في deuxième étape. Déduction sur revenu هما les dons versés, les intérêts ou l'assurance retraite. عندنا les réductions pour famille à charge. عندنا كذلك l'imputation des crédits d'impôt. عندنا l'imputation de l'impôt étranger. عندنا réduction au titre des retraites de source étrangère. Réduction pour famille à charge. كنقصو لهاد الشخص 360 درهم par personne. لا ليميت هما 6 الاشخاص. مثلا هاد الشخص في هاد التصوير اللي كتشوفوا عنده 3 بيرسون، الزوجه و جوج الابناء. دونك هنا غناخدو 360 فوا 3 وغنقصوها هنا. الا كانوا مثلا 6 الابناء والزوجه فقط نقصو 6، غناخدو 6 فوا 360، ما نفوتوش 6 الاشخاص. سواء يكونوا اطفال ديالو هو ونيت اولا متبنى، من حقو ينقص هاد 360 باغ بيرسون، مي خاص لاج ديال هاد الاطفال ما يكونش فيه 27 عام، و سو ليميتاسيون بالنسبه للمعاقين. كذلك هاد l'enfant ne doit pas dispose d'un revenu global annuel supérieur à 30 000 dirhams. إلا عنده هاد الريفوني هذا ما كنقصوش ليه داك الشخص. لامبيتاسيون دي كريدي دامبو. شفنا بلي إلا مشينا حطينا مونطون في البنك كيجيونا لي زانتيغي، و لي زانتيغي كيتبقى ليهم واحد الطو ديال 20% طو نو ليبيراتوار. اون فوا كيطبق على ريفوني طو نو ليبيراتوار ما كنهضرو على كريدي دامبو اولا كتسمى روتين على السورس. Tout impôt retenu à la source non libératoire est imputable sur le montant de l'IR. هنا كنهضرو على جوج اسونسيال هما لي ريفوني ديال لي كابيتو موبيليي اللي كتبقى لهم الطو تاع 20%. فديك لا تاكس كنجيو كنقصوها هنا. دونك l'intérêt brut فوا 20% طو نون ليبيراتوار، داك لامبو هو اللي كنحطو هنا. اما 30% ليبيراتوار لا، اصلا ما غاديش يبان لنا داك الريفوني في لوكا جينيرال. كذلك بالنسبه للريفوني سالاريو كنجيو كنقصو داك لامبو اللي حسبنا، سواء حسبنا بالباريم. الباريم هو اللي شفنا اللي فيه مجموعه من لي طو، مجموعه من لي سوم ا ديدوير، اولا كاين واحد الريفوني سالاريو اللي كتبقى ليه 30% طو نو ليبيراتوار. هاد الريفوني هذا الا تعطى في ليكزيرسيس كذلك غيديكلار بالمونطون بروت في البروميير ايطاب في لا ديمارش جينيرال في لوكا جينيرال، و داك الريفوني او داك لامبو اللي خلصنا على هاد الريفوني كنجيو كنقصو في هاد ليطاب هادي. هاد 30% طو نو ليبيراتوار كتطبق على الموظفين ما كينتميوش لديك الشركه، فقط جاو باش يقدوا واحد المهمه ويمشيو. l'imputation de l'impôt étranger. فاش كتكون عندنا واحد الشركه à l'étranger و انا ساكن في المغرب، فكيجوني دوك لي ريفوني ديال ديك الشركه، فديك الشركه اصلا راه كتخلص لامبو في داك البلد فاش كاينه، وفاش كتدخل المغرب راه كتخلص كذلك لامبو على داك الريفوني. فهاد لوكا كنديرو واحد لامبيتاسيون ديال لامبو اترونجي، داك لامبو اللي خلصت على برا كنجيو كنقصو هنا، مي كاين دي كونديسيون خلاص. دونك l'impôt étranger ayant été appliqué aux revenus de source étrangère
d'un pays avec lequel le Maroc a conclu une convention visant à éviter la double imposition et imputer sur l'IA. إلى المغرب مع ديك الدولة دار واحد الاتفاقية ديال éviter la double imposition باش متخلصش لامبو جوج المرات. فهاد لوكا كنجيو كنقصو داك لامبو اللي خلصتي في ديك الدولة. من بين هاد الدول مثلا عندنا ألمانيا، باكستان، الهند، فرنسا، بلجيكا، قطر، إيطاليا، أوكرانيا وزيدو زيد. عطا الله لا ليست أو عطا الله الدول غتلقاهم في السيت تاع ديال لي زامبو. ناخدو اكزامبل ونحطو ديما قدامنا لا ديمارش ديال لوكا جينيرال، حيت حنا اصلا خدامين في لوكا جينيرال. الى هاد الشخص كيجي مثلا من على برا 100,000 درهم، فكيجي كيحط ديك 100,000 درهم في بروميير ايطاب. مثلا لامبو اللي كيخلص على لترونجي هو 5,000 درهم، كنجيو كنقصو ليه ديك 5,000 درهم في كاتريام ايطاب. مي اتونسيون ديك 5,000 درهم ممكن ما نقصوهاش كامله، ممكن نقصوا هاد المونطون قلع نشوفوا كيفاش. دونك اول حاجه كنديروها كنحسبوا ليغ اترونجير اللي هو غوفوني بروت فوا لوطو. فقط كتاخذ 100,000 درهم فوا لوطو مثلا هنا هو 5%، غادي يعطينا 5,000. هذا هو لامبو اترونجير اللي خلص هاد الشخص على داك الغوفوني اللي جا من على برا في ديك الدوله، مثلا في المانيا. كنجيو كنقارنو مع ليغ ماروكان كوريسبون او ريفوني دو سورس اترونجير. مثلا هاد 100,000 درهم شحال غادي تخلص عليها في المغرب كضريبه، شحال غادي نخلصو على 100,000 درهم اللي جاتو من على برا كضريبه في المغرب. هو عرفنا باللي خلص عليها 5,000، مي غادي نشوفو حنا شحال غادي نخلصو عليها في المغرب. كنحطو هاد لا فورميل قدامنا اللي هي ليغ بروت فوا ريفوني de source étrangère sur RBG. L'IR brut. Troisième étape, fois revenu de source étrangère, اللي هو 100,000 درهم. 100,000 درهم sur RBG. RBG هي البروميير إيطاب. غتكون هنا 100,000 درهم زائد سالير نيت امبوزابل زائد ريزولتا فيسكال وزيدو زيد. غناخدو حنا 100,000 درهم فوا troisième étape sur RBG. داكشي اللي عطانا كنقارنو، ديما كنقصو ليه الصغير. مثلا هنا الصغير هو 5,000، داكشي اللي نقصنا على 5,000. ناخدو اكزامبل باش نفهمو اكثر. Soit un contribuable dispose d'un revenu professionnel imposable, le montant ديالو هو 94,000 درهم. Ce dernier a aussi disposé d'une redevance brute. ردوا البال، redevance brute ماشي نت. كاين الفرق. redevance brute اللي هي 72,000 درهم de source étrangère avec une retenue à la source de 10%. 10% على 72,000 درهم، يعني هاد الشخص هذا راه ديجا خلص 10% أو غادي يخلص 10% على 72,000 درهم. ففي بروميير إيطاب غادي نحطو 94,000 درهم revenu professionnel زائد 72,000 درهم. هاد الغوفوني اللي جا من على برا بالمونطون بغيت. كون تعتبر مونطون نيت غناخدو المونطون نيت مقسومة على 100% ناقص داك لوطو اللي طبق على برا، نحطوها هنا. دونك بروميير إيطاب هادشي اللي عطانا. من بعد كندوزو دوزيام إيطاب، إلا عندو لي دون ولا عندو لي زانتيغي ولا عندو لاسيغونس روتريت كنقصوها. حنا مثلا معندناش فهاد التمرين، يبقى نفس المونطون 160,000. 160,000 إلا تبقينا على داك البريم اللي شفنا غتعطينا 39,240. البريم هو 34% ناقص 10,200. المهم هذا هو المونطون تاع ليغ بروت. دابا شحال غادي يخلص هاد السيد هذا ليغ نيت؟ فهاد لوكا كنجيو كنقارنو ليغ اترونجير اللي هو 72,000 درهم فوا 10% كتساوي 7,200. ديما كناخدو المونطون بروت فوا لوطو. إلا معطي المونطون نيت اتونسيون راه كنردو داك المونطون نيت مونطون بروت عاد كنابليكيو على لوطو باش يعطينا لامبو اترونجير. كنجيو كنقارنو مع لامبو اللي غيتخلص
على 72 هاد المونطون في المغرب. كناخدو توجور ليير بروت فوا ريفوني دو سورس اترونجير اللي هو 72000 درهم بالمونطون بروت مقسومه على بروميير ايطاب اللي هي ار بي جي عطاتنا 17200. في هاد لوكا كنشوفو الصغير فيهم هو اللي كنقصو، في هاد لوكا غادي نقصو 7200. دونك غناخدو تروازيام ايطاب ناقص 7200. هادشي اللي كاين في لامبوتاسيون دو لامبو اترونجي. Réduction au titre des retraites de sources étrangères. كتلقى واحد السيد دوز واحد السنين في فرنسا وجا استقر في المغرب وكيجيو لي روتريت، فهاد لي روتريت هادو كتخلص عليهم لامبو مي كتكون عندها ريدكسيون. Elle concerne les contribuables ayant leur domicile fiscal au Maroc, titulaires de pensions de retraite de sources étrangères imposables au Maroc. هما في المغرب ودوك لي بونسيون هما دي بونسيون امبوزابل من على برا. دونك لا ريدكسيون هي 80%. il est égal à 80% des droits dus au titre de la pension de retraite et correspond aux sommes transférées au Maroc à titre définitif en dirhams non convertibles. غنفهمو هاد réduction au titre des retraites de sources étrangères بإكزامبل. عندنا هاد الشخص دوز سنين في فرنسا من بعد جا استقر في المغرب وجلس في المغرب. عنده واحد الغوتريت المونطون ديالها هو 15000 اورو. الا درنا ليها لا كونفيرسيون غناخدو 15000 فوا لوطو مثلا هو في هاد العام هذا هو 10.961 ماشي في العام انما لوطو كيتغير كل فتره. عطاتنا 164415 درهم. مزيان نشوفو 3 اكزامبل باش نفهمو هاد لوكا او 3 سيتياسيون. Le contribuable transférait la totalité de sa retraite à titre définitif en dirhams non convertibles. Premier exemple. La contribuable n'a transféré aucun montant de retraite à titre définitif en dirhams non convertibles. Deuxième exemple. Le contribuable transférait une partie du montant de la retraite. فقط تصرف على la partie à titre définitif en dirhams non convertibles. En dirhams non convertibles يعني غيتصرف بالدرهم وما يمكنش باقي يردها بالاورو مثلا، سواء 123000 درهم 123312 درهم. هذه هي اللي صرف فقط. Premier exemple نشوفو. دونك بونسيون بروت شحال هي 164415 درهم. قلنا بالنسبه لي بونسيون راه كان ابليكو عليهم لاباتمون. دونك هاد الاباتمون تاع هاد لوكا عند بروفاقا 60%. ناخدو هاد المونطون حيت ما فايتش 168000 درهم، غناخدو هاد المونطون فوا 60%. دونك كناخدو بونسيون بروت ناقص لاباتمون غتعطينا بونسيون امبوزابل. من بعد نحسبو ليا بروت. ليا بروت يعني كنشوفو هذا فين داخله في داك الباريم، داك الباريم اللي شفنا في الاول. الا جينا نشوفوها نلقاو بلي داخله في 30%. غنقصرو 10000 وتعطينا 5729.80. هاد لي 3 زيتاب نفسهم غادي يكونوا بالنسبه لسيتياسيون 2 سيتياسيون 3. حنا غادي نشوفو فقط شحال ليا غنيت اللي غادي يخلص في كل سيتياسيون، اما ليا بغيت في كل مرحله راه يبقى هو
دونك السيتياسيون الاولانيه لاتونياسيون فيسكال او التخفيض الضريبي، هو نورمالمون خاصو يخلص 5729.80. هادشي اللي خاصو يخلص نورمالمون، هذا هو اللي هي. مي غادي نقصوا ليه 80% ديال هاد الضريبه، يعني غادي نقصوا ليه 4583.84. ما غاديش يخلص هاد 5000 كامله، غناخدو 5000 ناقص 4583.84. دونك غادي يخلص فقط في البروميير سيتياسيون 1145.96. في الدوزيام سيتياسيون شحال غادي يخلص؟ واش 5720 ولا اقل؟ كما كنشوفوا هنا لو كونتريبيابل نو ترونسفيري اوكين مونطون، دونك في هاد لوكا اتونياسيون فيسكال هي زيرو، غادي يخلص نيت 5727.80. في لوكا فاش كيكونفيرتي فقط واحد لابارتي لا، فاش كنديرو كنحطو نفس الفورميل اللي شفنا قبيله. لاتونياسيون فيسكال كنحطو ليا بغيت فوا ديك لا بونسيون او داك المونطون اللي دار ليه لا ترانسفورماسيون مقسومه على توتال، يعني على 164415. ردوا البال كناخدو ليا بغيت نفس تقريبا لا بروسيدور اللي شفنا في لامبوتاسيون دامبو étranger. ليا بغيت فوا ديك لا بارتي يدار ليها لا ترانسفورماسيون اون ديرام نون كونفيرتيبل على المونطون توتال فوا 80%. دونك في هاد لوكا غادي يخلص فقط 5727.80. دونك هادشي غادي يخلص 2292.10 درهم. دونك هادشي غالبا ما كنهضرش في لي زيكزيرسيس، كنهضر فقط لو بروميير كا، مي مزيان نشرحو كلشي باش الا تحطو في سيتياسيون تلقاو كيفاش تريتيوها. دونك اش كيبقى لينا هو في لا ديمارش في لو ريفوني جلوبال. ديما حنا خدامين في لو ريفوني جلوبال اللي كتكون من 4 خطاب: ار بي جي اي، ار ان جي اي، ليار بروت، ليار نيت. كنجيو كنحطو هاد البونسيون بروت او هاد البونسيون امبوزابل، عفوا ماشي بونسيون بروت، بونسيون امبوزابل كنحطوها في البروميير ايطاب مع لي ريفوني الاخرين، مثلا ريزولتا فيسكال، اس ان اي، ريفوني اغريكول، ليار لانتيري بروت، وكنحطو كذلك بونسيون امبوزابل. و في الديرني ايطاب كنقصو هاد ليار نيت اللي حسبنا في هادي 3 سيتياسيون. في التمرين يا اما تعطيك هاد السيتياسيون ولا هادي ولا هادي، مي ما كنقصوش هاد المونطون. توجور خاصنا نقارنو مع لامبو étranger. دونك ليا ماروكي مثلا بالنسبه لهاد البونسيون هو 1145.96، مي لامبو étranger كناخدو فقط البونسيون فوا لو طون اللي تطبق في ليترونجي على دوك لي بونسيون. غنشوفو هادشي مزيان بالديتاي في لي زيكزيرسيس، وهادشي يبان لكم ساهل. ممكن دابا يبان لكم في شكل، مي في لي زابليكاسيون يبان لكم ساهل. توجور كنقصو الصغير، الا كان ليا ماروكين صغر من لامبو étranger كنقصو ليا ماروكين. مثلا في هاد لوكا غادي نقصو 1145.93. الا كان ليا ماروكين اللي غادي نخلصو على هاد لي بونسيون كبر من لامبو étranger اللي طبق على لي بونسيون، كنقصو لامبو étranger. باش نساليو هاد الكاتخيم ايطاب اللي هي غنيت، غنزيدو حاجه مهمه اللي هي لا ريكوبيراسيون ديال لا سي ام. كنحسبوا اللي هي بيي اللي هو لي غنيت او لي ريستون دو اللي هو لي غنيت ناقص ناقص لا ريكوبيراسيون دو لا سي ام. ف الى هاد الشخص عنده انتربريز كوميرسيال، دونك هادو لا ريفوني بروفيسيونيل، وكيطبق عليه ريجيم ار او لا ار ان اس. هاد المصطلحات غنشوفوهم فيديو خاص بالريفوني بروفيسيونيل. فهاد لوكا هاد الشخص خاصو يديكلاري ريزولتا فيسكال ديال 2020
avant le 30 avril 2021. يعني الديكلاراسيون و البيمون ديال لامبو على الريزولطا خاصو يدار قبل 30 افريل 2021. مي اتونسيون راه لونتربريز كتفيرسي واحد لا سي ام افون لو 31 1 2021، يعني كتفيرسي واحد لا سي ام قبل لا دات هادي. كما كنشوفو كاين واحد الديكالاج اونتر هادي دو دات، هادي حتى 30 افريل وهادي في 31 جونفيي. بحال الا قلنا راه كنعطيو واحد لافونس ليطا اللي هو لا سي ام في هاد الحاله، و ماشي بحال ليس كنديرو المقارنه بين ليس تيوريك مع لا سي ام. لا، هنا كتفيرسي لا سي ام ومن بعد كتشوف شحال غتفيرسي في لامبو بالنسبه للريزولطا فيسكال. La CM acquittée au titre du revenu professionnel est comparée par la fraction de l'impôt correspond à ce revenu. حنا قلنا ديجا عطينا l'administration fiscale واحد لا سي ام قبل لو 31 جونفي. فاش جينا حسبنا لامبو اللي غادي نفيرسيو على الريزولطا فيسكال، سواء كنلقاوه كبر من هاد لا سي ام سواء كنلقاوه قل. كيفاش كنحسبو هاد لامبو؟ ليغ بروفيسيونيل كناخدو ليغ نيت. ليغ نيت هذا اللي حسبنا فوا ريفوني بروفيسيونيل اللي هو ريزولطا فيسكال مقسوم على بروميير ايطاب اي ربي جي. داكشي اللي عطانا كنقارنو مع لا سي ام. عطينا جوج تاع لي كا، سوا لا سي ام صغر من ليغ بروفيسيونيل، يعني ليغ بروفيسيونيل في هاد لو كا كبر من لا سي ام. مثلا ليغ بروفيسيونيل هو 2000 درهم ولا سي ام هي 1000 درهم، يعني انا عطيت لافونس تاع 1000 درهم مي مازال خاصني 1000 درهم. في هاد لو كا كنجي كنقص لا سي ام هنا، كنقص لا سي ام هنا ليغ نيت ناقص لا سي ام. في لو كا فاش كتكون لا سي ام هي الكبيره كبر من ليغ بروفيسيونيل، فهادوكا كنجي كناخد ليغ نيت ناقص داك ليغ بروفيسيونيل. مثلا ليغ بروفيسيونيل هو 3000 و لا سي ام هي 4500، كنجيو كنقصو 3000. هنا ديك 1500 اللي بقات حيت قلنا لا سي ام هي 4500 و ليغ بروفيسيونيل هو 3000، ديك 1500 كتضيع فيها لا سوسيتي. داكشي تيقول لك هنا لا سي ام ني récupéré que dans le cas où son montant est inférieur à celui de l'impôt correspond au revenu professionnel. Dans le cas contraire, la différence reste acquise au trésor public. يعني بمعنى آخر إلا l'État كتسلك راه خاصك تزيد ليها داك المونطون. مثلا في لوكال الأول لقينا بلي ليا بروفيسيونيل هو مثلا 3000 ولا السي ام هي 2000. انا ديجا عطيت 2000 مي خاصني مازال 1000 درهم باش نكمل داك لامبو. داك 1000 درهم خاصني نفيرسي ليطا، داكشي علاش كنقص فقط لا سي ام، ما كنقص ليا بروفيسيونيل، لا كنقص فقط لا سي ام، يعني نقص فقط 2000، يعني ديك 3000 راه داخله في ليا نيت. دونك هادشي اللي كاين في هاد الفيديو الاول اللي كيتعلق بلامبو سيغ لي غوفوني. في لي زوطخ فيديو غادي نشوفو تقريبا كل غوفوني في فيديو بوحدو. دونك كاتريام ايطاب لي غوفوني امبوزابل. نبداو باول غوفوني اللي هو غوفوني سالاريو اللي فيه لا ديمارش سبيسيفيك اس بي جي اس بي اي اس ان اي ليا بغيت ثم ليا نت. اللي بغى يتواصل معايا ممكن يتواصل معايا سواء في فيسبوك او في الانستغرام. كذلك كاين كونت ديال جيميل، كذلك كاين واحد الكونت تاع
باي بال. اي شخص بغى يدعم المحتوى ديال القناه ما تنساش تبارطاجي هاد لي دوني مع اي شخص محتاج هاد لي زانفورماسيون كاملين.